نمشيو عجبك ايه. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة ضافر فلوق. اليوم ان شاء الله غادي نتجهوا للمنتزه السياحي ديال سيدي حرازم. غنوريكم الاجواء كي كيعيشوها العائلات تما، وغنوريكم المزارات اللي يمكن لكم تزوروا وكذلك الانشطه اللي يمكنكم ديروا تما. فانا كنصح الناس اللي كيبغيو يمشيو لسيدي حرازم انهم يمشيو في وسط السيمانه، ما يمشيوش في السبت والحد لانه كيكون عامر بزاف. فبالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش الطريق لسيدي حرازم، كيكونوا متجهين من مدينه صفرو داخلين كما كتلاحظوا معنا الطريق ديال صفرو. خلينا المركب على يدينا ديال اليمين وكنوصلوا للرومبوا الكبيره كندوروا على اليمين. وبالنسبه للناس اللي كيكونوا داخلين من فاس كيتجهوا على يدهم ديال اليسار. فانا كنقول للناس اللي كيدخلوا على هاد الطريق هادي ان الطريق راها مزيانه حد الخرجه ديال فاس، ومن بعد الخرجه كتكون الطريق شي شويه مكرفسه وكاينين الفيراجات. فانا كنصح الناس اللي كيمشيو بسرعه انهم يتأناو وما يمشيوش بيغامروش بحياتهم، لانه الفيراجات شي شويه خطيرين كما كتبان لكم في هذا الفيديو الصغير. انا حاولت انني نسرعه باش تشوفوا الفيراجات كي دايرين. وبالنسبه للناس اللي ما بغاوش انهم يتفرجوا في الطريق كامله، يمكن لهم ينتقلوا للدقيقه 17 تقريبا، غادي يلقاو الفيديو ديال المنتزه ديال سيدي حرازم. واي تساؤل كما كنقول لكم ديما مرحبا بكم، كاين لي كومونتير. وما تنساوش كذلك الدعم هذه القناه هذه باش تزيد لقدام وفرجه ممتعه.
يا بابا يلا. عندك يمشي. هيس هيس فين غادي؟ شوف هاد يوسف راه فيه هاد يوسف. عجبك؟ مزيان؟